السلام عليكم خوتي. اليوم نبداو بنومولوجي، يعني الامراض اللي عندها علاقه بالجهاز التنفسي، وخصوصا بنومو يعني عندها علاقه بلي بومون اللي هي الرئتين، تسمى اللي عندها علاقه بالامراض الصدريه والرئتين. دونك تبعوا معايا حنشوفوا شنو هما الادويه اللي يقدر لو ميدسان يمدهم، وشنو هي لا كلاسيفيكاسيون تاعهم، وشنو هو الدور تاعهم. نبداو بكلمه بنومو ديلاتاتور. واش معناتها موسع للقصبات الهوائيه. دونك تبعوا معايا. نبداو ببرونكو ديلاتاتور بيتا 2 ستيمولون. واش معناتها موسع للقصبات الهوائيه، راح يخدم لي على واحد المستقبلات من النوع نسموهم بيتا 2 بيتا 2. وين نلقاوهم في الجدار تاع القصبات الهوائيه. الجدار تاع القصبات الهوائيه حيكون فيه واحد الموسكل ليس داير بالقصبه الهوائيه كومبلي في هاد المستقبلات بيتا 2. الدواء هدايا برونكو ديلاتاتور بيتا 2 يخدم عليه. صح، عندنا نوعين فيهم. عندنا دواء برونكو ديلاتاتور بيتا 2 اللي حيكون لا ديوري تاع خدمته قصيره، واللي حتكون لا ديوري تاع خدمته برولونجي يعني طويله. عندنا بغيكانيل، هنا الماده الفعاله حيكون اسمها تيربوتالين. وعندنا الفشفاشه فونتولين تاني ولا سالبولام، هنايا الماده الفعاله حتكون سالبيتامول. هادو ما في زوج ا كورت دوري، يعني المده تاع الفعاليه تاعهم حتكون قصيره. نلقاو الفورموتيرول، هذه ماده فعاله نلقاوها داخل دواء واسمه فوغاديل. نلقاو تاني كيما بغيكانيل مي بصح ال بي، هادي اسمها تيربوتالين ال بي، لا ميم ديسي بصح حتكون ال بي، سما خدمتها حتكون طويله ماشي كيما الاولانيه. ونلقاو تاني سالبيتامول لا فونتولين، بصح نلقاوها ماشي في شفاشه، نلقاوها اون كومبريمي. سما سوا نلقاو سالبيتامول اون كومبريمي ولا سالبيلام ولا فونتولين بصح اون كومبريمي. صح، هادو ما بين ثلاثه اللي قلناهم، هادو يخدموا خدمتهم ا دوري برولونجي، سما المده تاع الفعاليه تاعهم حتكون شويه طويله بارابور للاولين. هادو ما في زوج لي دو كلاس اللي قلناهم دوكا يخدموا على لي ريسبتور بيتا 2. فهمنا لي برونكو ديلاتاتور اللي يخدموا على البيتا 2، لي ريسبتور بيتا 2. دوك حنفهموا لي برونكو ديلاتاتور اللي نقولوا عليهم اونتي كولينرجيك. واش معناتها؟ ما توسعوش بزاف في القصبات الهوائيه تاعنا، في هذوك لي موسكل ليس يعني العضلات تاع القصبات الهوائيه. كيما عندنا دي ريسبتور ولا مستقبلات بيتا 2، عندنا مستقبلات واحد اخرين يشدوا لاسيتيل كولين. ما نتعمقوش بزاف، نقول لهم دي ريسبتور كولينرجيك. سي بور سا نقولوا اونتي كولينرجيك، على خاطر هذا الدواء حيتبلاص على هذه المستقبلات. واش حيدير لنا ريلاكساسيون تاع لي موسكل اللي ولا تاع العضلات اللي جايين في القصبات الهوائيه تاعنا. مادام حيدير ريلاكساسيون سما حيدير لنا توسعه للقصبات الهوائيه تاعنا. كمثال كاين زوج دواوات، كاين اتروفون كاين تيرسيجان، هادو في زوج ناقصين شويه في بلاد. عندنا لي برونكو ديلاتاتور يعني موسعات القصبات الهوائيه، اللي الماده الفعاله حيكون اسمها تيوفيلين. هنا الدواء المشهور كاع هو تيوستات، وهادو ما دي كومبريمي دوكا يتشربوا. نلحقوا ثاني وين نستعملوا دي كورتيكويد يعني مضادات التهاب ستيرويديه. صح، في هذه الحاله سواء حنستعملوهم عبر كاشيات يعني بارفوا اورال يعني نشربوهم كاشيات، ولا نستعملوهم بخاخ يعني في شفاشات. وشنو هما اللي حنلقاوهم؟ بيلميكورت، هادوما هادي بيديزونيد، الماده الفعاله حيكون اسمها بيديزونيد. الفشفاشه هادي واسمها بيلميكورت. كيما عندنا كلينيل معروفه، كلينيل هذيك الحمراء اللي هي بيكلوميتازون، الماده الفعاله هنا حتكون بيكلوميتازون. وعندنا فلوتيكازون، هنا حتكون كاينه الاسم تاع الدواء عندنا فليكسو. عندنا في شفاشات واحد اخرين كيما سامبيكورت ولا سيريتيد. في هذه الحاله هادو شويه قويين، علاش حنلقاو فيهم دو زونتي انفلاماتوار، زوج مضادات التهاب ماشي واحد كيما اللي جاز. يخص لي زونتي انفلاماتوار اللي نستعملوهم بارفوا اورال يعني نشرب بريكورتيل، عندنا كورتونسيل، عندنا سوليبريد، عندنا ديكزاميتازون. هادو كاع دي زونتي انفلاماتوار اللي يقدر يمدهم لنا لو ميدسان في هذه الحاله. اخيرا وليس اخيرا نلحقوا لواحد لاكلاس نقولها لي زونتي لوكوتريان. صح، بكل بساطه واش معناتها لي لوكوتريان؟ هادو عباره عن مواد ولا دي سوبستونس يتفرزوا يكون كاين التهاب في القصبات الهوائيه تاعنا. صح، واش حيديروا هادو لي زونتي؟ هاد الماده حيخلوهم ما يخدموش خدمتهم، ولا نقولوا يخليهم ما يتفرزوش، ولا ما يخلوهمش يديروا الالتهاب هذاك. بكل بساطه يحبسوهم. دونك اونتي لوكوتريان واش قلنا؟ مثال عندنا مونتي لوكاست ولا سينغولار. هاد الحالات يقدر يكون السبب تاع المشكل التنفسي اللي راهو عندنا هو حساسيه. سما يقدر الميدسان يعطينا دي زونتي هيستامينيك، مضادات للهيستامين، وهذه حنطرقوا ليها في الكور اللي حنديروه كي نهضروا على لي زونتي هيستامينيك وعلى الحساسيه. ان شاء الله فهمتوني، ان شاء الله كنت سهل عليكم. بالتوفيق ان شاء الله.